السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى يا رب تكونوا بألف خير. النهاردة طبعا مع بيتك اجمل مع نونة جايه لكم بوصفة سهلة جدا جدا وبسيطة، جربتها طبعا. انتوا عارفين لما باجي اجرب حاجة بحب اقول لكم عليها علشان الكل يستفاد والناس تجربها. فانا جبت ده شاور جل حلو قوي قوي قوي، جربته ريحة ورغوة وجمال، بصراحة تحفة جدا جدا وتقل كمان. عايزة اقول لكم في منه كذا لون وكذا نوع وكذا ريحة. فانا جربت كذا حاجة وده اللي انا بستخدمه على طول. خلاص، هقول لكم طبعا تفاصيل الشاور جل وبعمله ازاي. وده بيعمل لي كمية حلوة قوي قوي بتكفيني. طبعا انتوا عارفين ان الحاجة لما بنجيبها ونعملها بتكفينا افضل ما نشتري جاهز. طبعا لو عايزين تشوفوا الوصفة عايزاكم تدخلوا قناتي ولايك واشتراك وتفعيل جرس علشان يوصل لكم كل جديد انا بعمله. ولو عجبكم الفيديو اكتبوا لي في الكومنتات، ولو عايزين حاجة معينة او عايزين نوع معين قولوا لي برضو في الكومنتات علشان اجيبها لكم واعملها لكم. طيب، هقول لكم على اسم المنتج وهقول لكم بيتعمل ازاي وبيتعمل في قد ايه. خليكم معايا علشان تعرفوا الخطوات. بصوا، اول حاجه هو المنتج جاهز. خلاص، انا قبل كده عملت لكم صابون قبل كده مش فاكره اسمه ايه، بس بصراحه ده احلى منه بكتير. ده اسمه هايلوكس. خلاص، ده في منه حاجات كتير جدا جدا. في عندكم الشاور جل ده بريحه العود وده ريحه الورد، وفي كمان كذا نوع من انواع الروائح، في تقريبا فواكه استوائيه وفي ياسمين وفي حاجات كتيره قوي. بيعمل قد ايه؟ بيعمل 3 لتر. حلو قوي وريحته نفاذه وجميل جدا جدا. في كمان ده صابون سايل حلو جدا جدا، هعمله لكم برضو مرة تانية. بس الصابون السايل ده بيعمل 10 لتر وبيعمل فعلا 10 لتر و10 لتر مركزين جدا. اسمه هايلوكس. خلي بالكم شركة هايلوكس دي حلوة جدا جدا. انا دلوقتي بقيت بستخدمش غير الهايلوكس سواء في الشاور جل، ودي كده طريقة استخدامه. هقول لكم برضو في فيديو تاني بيتعمل ازاي الصابون السائل. دول نوعين بس انا جبته لكم طبعا لان انا استخدمت كذا نوع تاني بروايح كتير. النهارده هستخدم معاكم بريحة العود. العود ده ريحته حلوه قوي وبيعمل 3 لتر. طبعا ممكن تخففوه اكتر من كده بس ال 3 لتر بيبقى ممتاز جدا. انتوا عارفين الشاور جل لما بنعمله قصدي لما بنشتريه من بره بصراحه كان خراب بيوت. يعني الشاور جل غالي جدا، وانا من النوع اللي مش بستخدم صابون في الاستحمام، لا بجيب شاور جل. فبصراحه يعني بالنسبه لي يعني ميزانيه تانية. فلما جربته بصراحه عجبني جدا وكميته حلوه وريحته جميله واحلى من الجاهز كمان. طيب تعالوا نشوف هنعمله ازاي. هنا انا فتحت الكيس هوريلكم محتويات الكيس ايه وبيتعمل ازاي. خدوا بالكم عشان لو عملتوه غلط بيبقى مكلكع كده وبيبقى في زي حتة لازم يدوب كله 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 يدوب ويدوب جامد جدا. في هنا كيسين. اول كيس في كيس زي البودر كده وفي كيس تاني زي العجين، فالاتنين دول لازم بيتفتحوا وبيتخلطوا على بعض. عايزه اقول لكم ان انا اول ما فتحت الكيس بجد ريحه العود تحفه. الريحه نفاذه جدا، ولما عملته ايدي كلها كانت ريحتها بريحه العود. يعني قعدت فتره بنفس الريحه. انا طبعا زي ما قلت لكم جربت كذا نوع. في نوع تقريبا في فواكه استوائيه زي ما قلت لكم، وفي ريحه ياسمين وفي ريحه عنبر ويعني روايح كتير قوي. انا كده فضيت البودر وفضيت كمان كيس العجين كده. عايزاكم تفضوا كده كل حته في الكيس علشان ما تسيبوش حاجه، بتفرق كتير قوي يعني اي حاجه في الكيس فضوها، ما تخلوش اي حاجه علشان الكميه تبقى مظبوطه ويبقى تقيل. خلاص، عندي هنا المضرب بتاعي ده اللي انا بستخدمه طبعا في اي حاجه في المنظفات. هحط الاتنين على بعض. اول حاجه
هقلبهم في بعض كده واخلطهم في بعض جامد قوي قوي علشان الاتنين يتجانسوا مع بعض زي ما انتوا شايفين كده. طبعا هو الطبق ده كبير، عندكم طبق صغير مفيش مشكله، هم كلهم 3 لتر مش اكتر من 3 لتر. اما الصابون السايل بيعوز حاجه اكبر لانه بيبقى 10 لتر وبيبقى على فكره تقيل جدا، يعني 10 لتر وبيبقى تقيل. هحط اول حاجه هنا لتر من الميه. انا بحب اعاير بالخلاط بتاعي، لان الخلاط بتاعي بيبقى فيه اللي هو لغايه لتر ونص كده في الحاجات دي. انا هقلب حلو قوي، خلي بالكم علشان بيتكتل معاكم، مفيش مشكله، هتقلبوا حلو لغايه ما كله يدوب معاكم. بصوا، اي حاجه فيها صابون، سواء شاور جيل، سواء صابون، سواء دوني، سواء اي حاجه، اهم حاجه فيه التقليب. يعني ايه، ما تستعجليش وتروحي يعني مقلبه تقليبتين كده وتقلبي وخلاص، لا، قلبي كويس قوي. ولو عندك هاند بلندر هيكون افضل، بس الموضوع مش محتاج هاند بلندر. فعندي هنا هقلب كده، يعني الموضوع مش هيحتاج دقيقتين بالكتير قوي، 3 دقايق بالكتير قوي، وهتقلبي حلو. المهم انك تقلبي حلو قوي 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 علشان كله يتجانس مع بعض. عايزه اقول لكم ان في منتجات كتير قوي من هايلوكس، في كمان دوني، وفي كمان في كمان كلور. يعني انا كمان مستغربه منه قوي كده، انا حطيت اللتر التاني في كمان كلور، تخيلوا يعني الكلوروكس، كلور الوان، كلور برضو في دوني، في يعني الهايلوكس بصراحه شركه محترمه جدا جدا. انا من ساعه ما جربتها انا ما بقتش اجيب اي حاجه من بره من اللي هي السايبه، لا انا بجيبه وبعمل وبيقعد معايا بكميات وريحتها جميله كده. انا حطيت تالت لتر كده، 3 لتر مش هحط تاني. خدوا بالكم ان انتوا ال3 لتر بيطلع لكم كميه حلوه وتقل حلو. وخلي بالكم كمان كل ما بيقعد كل ما بيتقل اكتر، يعني هيقعد معاكي هيتقل. اي حاجه في المنظفات دي كل ما بتسيبيها تتخمر بتيجي تاني يوم تلاقيها اتقل واتقل. هنقلب كده برضو شويه حلوين كده، مش اقل من 5 دقايق تقليب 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 لغايه ما تسيبيه لتاني يوم علشان تشوفي الرغوه بتاعته وتشوفي نتيجته ايه. بصوا ده كده انا ما سبتوش تاني يوم، دي انا سبته ساعتين 2 وبس. عايزه اقول لكم مجرد الرغوه ما راحت كده والله بجد ريحه المطبخ كلها بقت ريحه عود. ريحته جميله قوي وقوامه حلو قوي، يمكن مش باين قوي. عايزه اوريكم كده لزوجه، يعني كنت عايزه نسيت، كنت عايزه اجيب لكم ال السفنجه كده واوريه لكم، بس بصوا حلو قوي ورغوته تحفه تحفه تحفه. يعني نقطه واحده منه بتملى الليفه عندك او البتاع اللي بتستحمي بيها، حلو قوي وريحته تحفه وجميل وبيخلي ريحه الجسم جميله قوي. ويا رب بس يكون الفيديو عجبكم وحسيتوا ان انتوا استفدتوا، لان انا بحب لما بعمل اي حاجه اقول لكم. وزي ما قلت لكم المره الجايه ان شاء الله، بصوا لونه حلو ازاي، كل نوع ليه لون تاني. يعني بصوا ده لونه العود كده، يعني لونه مدي على بني شويه، في لون الورد بيدي على بينك، في لون الفواكه الاسويه تقريبا لونه اصفر. فبصراحه الموضوع حلو قوي. انا بقيت بجيب بالكميات وبحطها زي ما انتم شايفين كده، يخلص اعمل، والموضوع كله ما بياخدش في ايدي 5 دقايق بالكتير قوي، 10 دقايق بالكتير قوي وبيخلص، وبحطه وبيقعد معايا بالشهور. يا رب تكونوا استفدتوا. ما تنسوش لايك واشتراك وتفعيل الجرس علشان يوصل لكم كل جديد.